ايه على الحطبات. خيمنا بالجبل اليوم لنعملكم اطيب ساندويش ستيك وعلى طريقتي، فيليه لحمه. وهلا عم نحضر الفلفل الاسود، ليكم من وين؟ اكيد من عند دارنا. انتم شو بتحبوها؟ well done، medium rare؟ خبرونا، اكتبوا لنا بالتعليقات انتم كيف بتحبوا الاستواء تاعوا للحم. انتم جيبوا الخبزة اللي بدكم اياها وحمروها مثل ما عم بحمرها انا هلا بالزيتات. بقدونس ناعم، بصل مفروم ناعم، فلفل اسود، اوريجانو، عصير حامض، زيت زيتون، وشوي خل ابيض ما تكتروا. بنخلطهم كتير منيح وبنوزعهم على الساندويش. يا لطيف على هالريحة. اليوم حتى التصوير مختلف. غمسوها بهالصلصة اللي حضرناها، وهيدي الساندويش صارت جاهزة. ما رح تعرفوا قيمتها لحتى تجربوها. جربوها بقعدة جمعة وشمة ولمة، انتم مثل ما بدكم سموها.